السلام عليكم. اليوم نشوفو كيف نكريو لي زارتيكل. باش نكريو لي زارتيكل نروحو نكليكو على لو بوطون ارتيكل. هاما كيما راكم تشوفو هنايا سي لي فامي اللي عندي فامي ا بي سي. نروحو نكليكو على لا فامي ا اللي رانا باغيين نكريو فيها الارتيكل تاعنا. ها ولا راهي اون بلو. نكليكي على لو بوطون نوفو، نجي هنا ارتيكل ونكتب article A. هنايا عندنا لو كود ارتيكل. لو لوجيسيال يجينيري اوتوماتيكمون لي كود ارتيكل. لا عندكم دي كود بار تاعكم بغيت تستعملوهم تنجموا تفوتوهم هنايا. يسوفي برك تمحي هاد لاكاز وتكتب شارك باغي. وكاع لي زارتيكل اللي فيهم كود بار يتسيزاو هنا الكود بار تاعهم بلا دوشات اوتوماتيكمون. هنايا عندنا لو كود فامي. كود فامي هنا نجمو نبدلو لا فامي تاع الارتيكل تاعنا، نديرو في البي باغ اكزومبل، نبدلها بلاصته، نعاود نرجع هنا ولا نديرها في سو فامي ا، نعاود نرجع هنا فامي ا. هنا عندك لو بري داشا تي تي سي، لو بري داشا اور تاكس، لا مارج، لا تي في ا، بري دو فونت تي تي سي، بري دو فونت اور تاكس. نجي هنايا بري داشا باغ اكزومبل ندير 1500 دينار، نكليكي هنايا هاولا كتب لي 1500 دينار. نجي هنا تي في ا 19%، هاولا. نجي هنا لا مارج. هنايا لو بري دو فونت كيما نجمو هنا نكتبو ديريكتومون ان بري دو فونت سوا في الاور تاكس. نجي هنا الاور تاكس ندير باغ اكزومبل 2000 دينار. شوفوا هنايا لا مارج غادي يكتب لي لا مارج تاعي شحال، سي 33.33. وهاولا لو بري دو فونت تي تي سي ب تي في ا 19%. كيما نجم نجي هنايا ديريكتومون نكتب لو بورسونتاج تاعي باغ اكزومبل 30%. هاهي لا 30% تعطيني 1950 دينار لو بري دو فونت تي تي سي. هنا عندنا بروموسيون. هنا عندك لو بري دو فونت تي تي سي و لو بري دو فونت اور تاكس كون اكتيفو لا بروموسيون. هنا عندك لي كاتيجوري دي بري ومن بعد نشوفوها فيديو الجايه ان شاء الله. هنا عندنا ديفير. ديفير هنا نكتبو لي رونسيونمون تاع البرودوي، لو بوا بروت، لو فوليوم، كونتيتي بار كارطون. هادي تاني بعد نشوفوها ان شاء الله فيديو بروشان. عندنا هنا جيستيون دو ستوك، لو ستوك مين اي لو ستوك ماكس. كيما هنا نجمو ناكتيفو لوبسيون كيما نديزاكتيفوها. نومونكلاتور سي بور لا كومبوزيسيون، نسحقوها سيتو بور لا برودكسيون. لي ديتاي، لو ديتاي نعمرو فيه لي زانفورماسيون على لارتيكل تاعنا، l'unité تاع لو برودوي، لو فورنيسور برينسيبال، عندنا لا فوتو وعندنا لو كود ايكيفالون. باغ اكزومبل ان برودوي عنده بليزيور كود، سيرتو بور لي سوبيرات يستعملوها بزاف. دونك هذا هو لارتيكل. لي بوطون اللي عندنا هنايا عندنا انجستري، هاولا enregistrer, عندنا supprimer pour supprimer l'article. Pour la modification, il suffit directement نروحو لاكاز تاعنا ونموديفوها بلا ما نديرو موديفي. هادي امبريمي بور امبريمي لي كود بار تاني نشوفوها في فيديو بروشان. هنا لي زيتا وعندنا هنا لو بوطون فيرمي. هاولا ندير فيرمي باش يبان لارتيكل تاعنا، سوا نكليكو على غافريشير سوا نبدلو لا فامي ونعاودو نولو. هاولا لارتيكل تاعنا كونتيتي زيرو، بري دو فونت، بري داشا و لا فامي تاعنا. غادي نزيدو ان اوتر برودوي في لا فامي بي، نديرو نوفو، نعاود نديرو ان نوفو ارتيكل، ارتيكل بي. تاني نديرو هنايا لو بري داشا تاعنا سي 6000 دينار. نجي هنا ندير لا تي في ا 19% ونجي هنا لا مارج ندير باغ اكزومبل 30% تاني. هاولا 7800 في 9280 اون تي تي سي وندير انجستري. نبلع نعاود تاني سيليكسيوني نوتر فامي نعاود نولي له. هاولا خرج لي. كون كليكي على لا فامي توس يعطيني كاع لي برودوي تاوعي. هنا كما راكم تشوفوا لو طابلو فيه لا ريفيرونس، لا ديزينياسيون، لا كونتيتي، لو بري دو فونت، لو بري داشا لا فامي. نجي هنايا لو بوطون هذا لا بتيت فلاش هنايا، نجم نزيد ونقلع لي كولون اللي ما نحتاجهمش ونزيد اللي نحتاجهم. باغ اكزومبل كيما هنا بري دو فونت تي تي سي نكليكي عليها. ها فوالا جاب لي لو بري دو فونت تي تي سي. ها فوالا
نجم نزيد هنايا تشوفوا quantité par carton, le carton, prix promotion. ونكليكي على اوكي. هنا تاني لي كولون باش نستفهم. باغ اكزومبل كيما هذا بري دو تي تي سي نبغي نديره مع الاول. ها هو يسوفي نقعد دارك على لو بوطون غوش تاع لا سوري. راكم تشوفوا راه دار لي اون لين اون نوار، لين غرا. دونك هادي ونقعد شاد لو بوطون تاعي غوش ونجليسي سوا لا غوش سوا لا دروات بلا سوري. هنا راكم تشوفوا كاين لو بوطون كونسولتي. هذا لو بوطون كونسولتي باش تشوفوا الارتيكل تاعنا. كيما نجمو نديرو ان دوبل كليك ديريكتومون سور الارتيكل. ها ديريكتومون. هنا عندنا لا ريشيرش باش نديرو ريشيرش في لا ليست دي زارتيكل. هادي تاني غادي نديرو لها اون فيديو وحدها باش نفهموكم غاية كاع لي بوسيبيليتي اللي كاينين باش ديرو ريشيرش بيان ديفيني. عندنا هنا لي زيتا من بعد نشوفوهم. هادو سي لي زيتا تاع الارتيكل. وعندنا لي زوبسيون importation et exportation en Excel تاع لا ليست دي زارتيكل.